السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقة، كما عودناكم دائما بالجديد. اليوم جبنا لكم صالون اخر ما انتجنا في كونفورتا، هذايا اللي خرج قوة الله يبارك. خوتنا هذا ماشي مخدوم باللوح، هذا مخدوم كاع حديد، ال matelas تاعو مخدومة بال D30، la garantie في محل اثاث ثقة كاينه. خوتنا les couleurs le choix ليكم، تحب ال anti-tache، تحب السكاي، اي حاجة تحبها في هذا الصالون احنا رانا في خدمتكم. خوتنا واش نقول لكم، نشرح لكم هذا الصالون كونفورتا اللي خرج قوة الله يبارك، خدمناه ب les repose-têtes. خوتنا عليكم حاجة الله يبارك، ها خوتنا شوفوا الله يبارك، حاجة بزاف شابه. خوتنا درنا له لوجيتي تاعو بلاوات، حاجة خرجت تحفة الله يبارك. خدمناه خوتنا في ال ودوك نشرحوه لكم ان شاء الله. خوتنا نبداكم منا بسم الله. خوتنا هنا درنا له le coffret ديالو، هاوليكم bien propre bien fini، خدمة متقونه الله يبارك، حاجة من نوع الرفيع. نزيدو نولو هنايا خوتنا، بعد ما شفتو ال coffret ديالو نوريكم هنا les lits تاعو كيفاش يكون. يولي un lit deux places، خدمة متقونه الله يبارك، مخدوم من الداخل خوتنا كاع حديد. خوتنا و les couleurs كيما قلنا لكم le choix ليكم، هام les couleurs اللي كاين كاع، تحب في السكاي نخدمو لكم، تحبوا في ال anti-tache نخدمو لكم خوتنا. خوتنا ان شاء الله ال nouveau modèle هذا اللي خرج بزاف شباب، والسعر تاعو خوتنا رانا دايرينو ب 13800 بالنقد حتى لباب الدار. خوتنا اي حاجة تحبوا تفصلوها اتصلوا بنا الارقام وحنا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. واش نقول لكم بعد الكلام، سلام.